بيتري بيعتمد، بيقول ان الكتابه المصريه القديمه اولها على الفخار من النقاده الاولى، يعني من حوالي 4500 سنه قديمين. ده رقم كبير جدا. ليه؟ لان انا دلوقتي عندي فخار وانت عندك فخار، فانت حاطط على الفخار علامه ليك وانا حاطط على الفخار علامه ليا، اللي هي مع الوقت ابتدت تبقى لغه. هناخد بالنا من حاجات تانية. بص هنا الفخار ده عليه خطوط معرجه، صح؟ الخط المعرج ده هو حرف النون. 3 خطوط معرجه هي الميه عند الحضاره المصريه القديمه اهي. فهل الاناء ده اللي بيرجع للنقاده الاولى مكتوب عليه ميه، ولا هي النقشه جت بالصدفه؟ يعني ده فخار بيتعاد فيه ميه؟ بيتحط فيه ميه. انت فهمت الموضوع؟ فهل ده يعني هو دي الكلمه اللي بيقولها بيتري، ان النقوش دي هي اللي بقت بعد كده الكتاب. ولو ده صح يبقى الكتابه المصريه اقدم بكتير من المؤرخ حاليا. حاجات كتيره بالشكل ده. الاناء ده ليه اخوه في المتروبوليتان بالظبط، بس بدل الاكسات اللي فوق دي 3 شرط 3 شرط 3 شرط.